الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله بارك الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله فتح الله عليك. غير المغضوب